كان لازم افكركم بيها، بقالنا 10 ايام كل يوم نصحى فول فول فول، زهقتوا من الفول؟ تعالوا نعملها ونفتكرها مع بعض، وهنحتاجها على العيد وحاجة العيد، والكحك ما يحلاش الا بالزبدة البلدي. يلا نوفر مع بعض ونعمل حاجات حلوة موفرة وفي نفس الوقت ممتازة. 5 كيلو من اللبن الحليب، وسخنت الطاجن بتاعي في الفرن، وخدته من الفرن فضيت عليه اللبن الحليب. انا عملت ال5 كيلو على 2 طاجن، قسمتهم وهغطيتهم بالاسترتش، وده الطاجن التاني غطيته برضو بالاسترتش. يبقى احنا عملنا ايه؟ سخنا الطاجن جوه الفرن وهو فاضي، وطلعناه صبنا عليه اللبن الحليب، واللبن الحليب بيكون طازة ويكون جودته حلوة بيفضل عشان يديكي نتيجة كويسة. قعدت يوم بالاسترتش في المطبخ في درجة حرارة المطبخ. بعد يوم دخلته ساعتين في التلاجة على رف التلاجة زي ما هو كده وهو متغطي بالاسترتش، علشان الجبنة تتجمع معايا والزبدة تطلع ساقعة ومتجمعة، واستفيد من اللبن بأكبر كمية من الجبنة وأكبر كمية من الزبدة. وفي نفس الوقت لما نيجي نضرب الزبدة تفصل معانا بسرعة ونشتغل بيها بسرعة ما نتعطلش. يبقى احنا قعدنا اللبن متغطي في المطبخ 24 ساعة في الشتاء يا جماعة، وبعد كده دخلنا الطواجن التلاجة ساعتين تاني. كده الجبنة معايا، انا خدت وش اللبن وشيلت اهو اللي هي الزبدة، ودي الجبنة. وهنصفي في الشاشة. شايفين اللبن لما بيكون جودته حلوة بيكون لبن حليب نظيف، بيدينا بصوا ما شاء الله كمية الجبنة من 5 كيلو لبن. يعني كمية اللبن مش كتيرة قوي، لكن كمية الجبنة ما شاء الله حلوة وموفرة. جبنة نظيفة 100%، انت عاملاها على ايدك، ما فيهاش بقى اي مواد ولا زيوت نباتية ولا دهون ولا البلاوي اللي هم بيحطوها في الجبنة واحنا شاطرين بنجيبها وبناكل على طول. دي حاجة نظيفة هتدوقيها وتتعودي عليها، مش هتعرفي تشتري تاني من بره. كده انا صفيتها، وده الشرش بتاعي. ما حطيتش ملح لسه، انا خدت الشرش وهو من غير ملح عشان اللي عاوزة تعجن بيه معجنات حلو او تعمل بيه حاجات فيها سكر ينفع معاها. وبعد كده هقطع عليه قرنين فلفل هنا اختياري، لو انت عايزة تدي طعم متغير كده حلو للجبنة. القرنين الفلفل دول بيدوا طعم حلو للجبنة. ممكن تحطي منهم قرن حامي وقرن بارد، وممكن الاتنين باردين زي ما انت عاوزة، وممكن ما تضيفيش خالص براحتك. وهنبتدي بقى نظبط الملح بتاعنا هنا، ونقلب الجبنة بالملح وبالفلفل عشان نوزع الملح كويس ونوزع الجبنة كويس. وخلي بالك من الأركان، وهاتي من تحت لفوق كده علشان الجبنة لما تتجمد وتبقى قالب تبقى خدت الملح المظبوط والملح اتوزع عليها، ما تركنش في جزء والأجزاء الباقية لا. اربطي بقى الشاشة بتاعتك او قفلي على الشاشة بتاعتك كويس قوي، وحطي اي حاجة تقيلة علشان نصفي بقية الشرش اللي في الجبنة. حطيت عليها الطاجن علشان تقيل هيصفي عليها. وعلى الجبنة بتاعتنا ما تتصفى هجيب انا الزبدة او وش اللبن اللي انا طلعته، الكمية دي من ال5 كيلو لبن، وهنديها ضربة كده سريعة بسرعة بالمضرب الكهرباء. اللي ما عندهاش مضرب كهرباء هتعمل بايديها وهتفصل معاكي، بس احنا علشان مستعجلين. وما تنسيش ترشي رشة ملح، حوالي ربع معلقة صغيرة من الملح على وش اللبن بتاعك عشان يفصل وتبقى الجبنة مع الزبدة معاكي حلوة وطعمها حلو. شايفين هي كده فصلت، اللبن اللي طلع ده كده هي فصلت معايا. ابتدي بقى اعصرها كويس، اضغطي عليها واعصريها وطلعي اللبن الزيادة. وهناخد الزبدة بس، طبعا قالب الزبدة اللي انتوا شايفينه في ايدي ده او الكورة اللي انتوا شايفينها في ايدي دي، صدقوني دي مش هتلاقوها بره خالص، دي زبدة صافي 100% قدام عينيكي، ما فيهاش اي أطعمة ولا أي مكسبات ولا الحاجات المادة الصلبة فيه. يعني أنا بسمع بيقولوا بيحطوا عليها مادة صلبة عشان يجمعوها وما تفكش. دي حاجة طبيعية. احنا يعني ال5 كيلو لبن ما خسرناش فيهم حاجة خالص، بالعكس انت كسبتي أضعافهم. انت أصلا الكورة اللي قدامك دي تمن اللبن مرتين 3 لو انت هتشتريها، ده حتى لو لقيتيها نظيفة كده ولو لقيتيها صافي.
كده الجبنة بتاعتنا بعد ما اتصفت واتجمعت كده وعملت قالب حلو اهو. شايفين شكله جميل ازاي؟ ممكن تدخليها التلاجة علشان تجمد معاكي بسرعة وتنشف معاكي بسرعة. ونبتدي نقطعها بالسكينة، حاجة نظيفة، حاجة ريحتها حلوة جدا. انتم صدقوني الناس اللي لسه ما جربتش الفيديوهات دي جربوها يا جماعة، هتعجبكم قوي. كده القوالب بتاعتنا اهي، شايفين القطع حلوة وجميلة وماسكة نفسها. جبنة صافي، هرجع اقول تاني، جبنة صافي 100% ونضيفة يا جماعة. مع الوقت والله ومع الزمن الجبنة الخطيرة اللي احنا بنشتريها من بره اللي كلها دهون، ويقولك دهون نباتية او زيوت نباتية او زيت النخيل او الكلام ده كله، كل الحاجات دي بتضرنا وبتضر صحة ولادنا. فحاولوا على قد ما تقدروا ابعدوا عن الحاجات الخطر دي. انتوا لو حسبتوها هتلاقوا انتوا الكسبانين في جميع الاتجاهات، صحيا وماديا وطعم وريحة وكل حاجة. وطبعا الكرة الزبدة الجميلة دي سيحوها ونعمل بيها كحك العيد. شيلوها، طبعا كحك العيد ما بيحلاش الا بالزبدة البلدي، واحلى زبدة بلدي هنعمل بيها كحك العيد ان شاء الله. انا غليت شرش اللبن، غليته على البوتاجاز تاني وخليته لما برد خالص وملحته. هحط فيه معلقة كبيرة من الملح او حسب الملح اللي انت عايزاه، وهفضيه في البطرمان وانزل عليه قطع الجبنة بعد ما لفتها في الاكياس البلاستيك. وحطيت قرنين فلفل كده اختياري برضو للي عايز، بتدي ريحة حلوة. وحطيه على رف التلاجة، لو قعد معاكي سنة على رف التلاجة مش هيجراله حاجة، وكل يوم تاخدي منه وتغطيه تاني. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو اللايك والشير.